السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحضر وصفة جميلة جدا ورائعة، هي وصفة التارتولات بذوق الليمون. بالنسبة للبنات للمقادير، عندنا 250 غرام زبدة، كأس ونصف من السكر glacé، بيضة أو صفار بيض، 3 ملاعق كبيرة زيت، رشة خميرة الكعك، ملعقة فانيليا، كأس نشا، والفرينة اللي نلموا بها. بالنسبة لتزيين البنات، أنا حضرت ال fraise، هذا وقته. نوري لكم كيفاه نزينو كما تشوفوا الطريقة. بعد ما نغسلوه البنات، الحبة نقطعوها على 4 أو حضرت الوصفة. إن شاء الله هذه الوصفة تنال إعجابكم البنات وتجربوها وتكتبوا لي في التعاليق. ما تنسوش البنات تشاركوها في مواقع التواصل الاجتماعي، واللي أول مرة يتفرجوا الفيديو تاعي يشاركوا في قناتي فضلا وليس أمرا. like.